السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل فيديو جديد على قناتكم ماستر فاكس جيمز عن ازاي نكسب تراك في لعبة دي ار درايفنج. اسف على البتاع دوت. طبعا منزلناش الفيديو بدري علشان حصلت ظروف سيئة جدا الصبح، فاسف علشان انا معرفتش انزل الفيديو. دلوقتي هنبدأ الفيديو. هندوس على الاشكال اللي تحت في اليمين خالص، دول التلات اشكال دول تحت دول، ونختار تراك اهيت، وندوس على الشكل اللي في اليمين تحت خالص ونقول بسم الله. بيقول لي اخش يمين شمال ولا ايه؟ اسف. نروح في اقصى شمال الطريق زي ما كان اللي كنت واقف فيه دلوقتي، ماشي ولا ايه؟ اسف. ونخش في الشمال، دخلنا عادي. نكمل دلوقتي، اخش يمين. خلي بالكم من العربيات، خلي بالكم من العربيات، كأننا نخبط وانا عندي. سهلة جدا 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 جدا. اللفة نستنى طبعا العربيات، ولازم نكون في اقصى يمين الطريق ونلف. نلف بالراحة خالص. ادينا لفينا بأمان. الحركة بتاعة اللف ده في تراك صعبة جدا جدا. دلوقتي اخش شمال، خلي بالنا من العربية ديت. يمين ولا ايه؟ اسف. خلي بالنا من العربية. دينا وصلنا لخط النهاية وكسبنا. كده بنكون كسبنا لعبة تراك. وبكده نكون خلصنا حلقتنا بتاعت النهاردة. أرجو أن يكون الفيديو عجبكم. متنسوش تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس علشان يوصلكوا فيديوهاتنا أول بأول. طبعا الظروف بتاعت النهاردة كانت ظروف وحشة جدا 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 جدا، فاز الفيديو ما كانش بالطريقة المضمونة. متنسوش تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس. ان شاء الله فيديوهاتنا الجاية هتبقى احسن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.